مروان ياسين الحيدري في التعليقات يقول لك بالله اسال مروان يا اسلام، تختار تصح الاوكبيلو ولا الشريفي؟ ما الحقيقة ما نحس سؤال صعيب هذا، تنجمش. لا لا لا، الحقيقة معناتها اوكبيلو قليل باش تلقى منه اليوم في ال championnat نتاع تونس. فكاك يلعب معناتها كيما نقولوا يلعب ببدنه برشا. بداياته راهي خايبة في ال Espérance اوكبيلو. ومن بعد اليوم مع ماهر كنزاري. هي انا من الاول انتقدته الحقيقه. انا اول بدايته قلت لك، من بعد كي جيت لسام قلت الحقيقة خذا الوقت نتاعو. خذا الوقت نتاعو ولعب. علاش قلت لك خذا temps de jeu وورى اللي كونه من احسن معناتها اللاعبين الموجودين واللي في ال Espérance، ورينا برشا كلمات تتقال اللي كونه باش يتباع لبرا وباش اي شكون تصحح؟ جاوب الراجل. انا ال position اللي باش نلعب فيها مع الملاعبيه اللي تكون موجودة. ما فهمتكش. ال position معناتها كيما نقولوا فما ملاعبيه معناتها les attaquants.